شخص تعرفت عليه مش من كتير زمان، هيدي السنة، بس كأني بعرفه من 20 سنة. بنحكي زيت اللغة، بنفكر زيت الشي، وبعتقد بيجمعنا شغلة كتير أساسية هي حبنا لبنان. هيدا الزلمة اللي أخذ الفول رح نقول من البلاد العربية لأكثر من 70 بلد، بكل فخر لبناني، بكل فخر من طرابلس. فؤاد قصته كيف بلش، وين صار، شو عمل، واليوم البراند يلي بعتقد ما بعتقد حدا بالعالم ما بيعرفها. ريدي؟ يلا. هلو هلو. اهلا اهلا. انا ماكسيو مبسوط فيك، ماكسيو محمس على هذا الموضوع. وقبل ما بلش خليني اقول لكم انه فؤاد فلو اول ذا واي، اجى اول ذا واي من سان فرانسيسكو، من ال اي، من كاليفورنيا لهون. اول شيء اهلا وسهلا فيك، وانا يعني لي شرف كبير اتعرف عليك وعلى عائلة، ودائما انت يعني ملك الاكل اللبناني. سو ثانك يو فيري ماتش. الفول، انا لما تخرجت من الجامعه بالمواد الغذائيه كنت اشتغل بالشركه نبيع مصانع للفول، مصانع لكل الانواع. الواحد بده مصنع عصير، مصنع بندوره، اللي بدك اياه نعمل لك مصنع. سو كنا نبيع مصانع كثير للفول. سو لما بدات الشركه من 40 سنه، واحدة من الأشياء لما بدنا ندخل على السوق العربي بدي لازم أعمل شيء جديد وغريب شوي. قلنا بنعمل فول أمريكي، وحبة نظيفة وحبة كويسة، لأنه أكثرية الفول بيجي كان من الصين أو من محلات تانية من بلاد تانية، وما كان الكواليتي 100%. فؤاد العبد مين؟ فؤاد العبد أيمتى انفل من لبنان، وكيف برم العالم، برم الدنيا، وبعده كل ما واحد يقول له لبنان بدمع عيونه وقلبه بدق. فؤاد مين؟ فؤاد ياسر العبد من طرابلس. تركت من 50 سنة تروح على أمريكا تخلص الهاي سكول، لأن محسوبك سقط بالبكالوريا. اوكي. ما زبطت معنا. الأوبشن كان يا بنزل عند محل الوالد سوق البزركان، يا إما روح على أمريكا خلص الهاي سكول ونبدأ جامعة ونخلص. الحمد لله مشي الحال. تحول من هاي لشيء طيب وبيتاكل قديش بده وقت؟ بدها حوالي 18 ساعة. 18 hours، 18 ساعة. 18 ساعة. برمنا عند ابو شادي، برمنا عند السوسي، برمنا عند كثير عالم ببيروت، كنت برمنا بطرابلس، وبتعرفوا يعني واحد بيروح على طرابلس وما بياكل فول متراح على روما شوف البابا، يعني هالقد. وكل العالم بتقول هيدي الشغله، هيدي الفوله بدها كثير وقت. هيدي قديش بدها وقت بتصير جاهزه؟ هيدي بدها كمان شي 18 ساعة. وبعدين بالاكل 3 دقائق. بعدين 5 دقائق. ايه 5 دقائق. بدل 18 ساعة ايه انا ب5 دقائق فيني اكون جاهز. 100%. هيدي الفكرة الأساسية وبلشت هيك. عارفين، نحن أول ما بدأنا بالفول قلنا بنبدأ بالفول العادي، بس بعدين اكتشفنا إنه كل بلد بالبلاد العربية بياكلوه بطريقة خاصة، ولحديت هلا الفول بيتاكل بحوالي شي 80 دولة حول العالم، بس كل دولة وكل يعني بلد عندهم their own way. مين بياكل أكثر شيء بياكل فول؟ بياكل الفول المصريين، بياكلوا بالكمون وطريقتهم وبيحطوا سبايسز تبعهم. عملنا فول مصري وبعدين شفنا اللبنانيين. واحد بتذكر اخذني على بيته بلبنان قال لي خليني اورجيك كيف نحن بناكل الفول ببيروت. ورجاني كوب بتحط شويه توم وشويه خل وشويه سالت وبيبر، وبيمشي الحال بتطبقهم، وبتحط زيت زيتون كتير من الكوره، وبعدين بصير عندك فول. السعودي كمان بياكلها بطريقته الخاصه، بيحط بندوره، بيحط توماتو بيست. كنا من اول الشركات، ولحديت هلا لما بتروح على امريكا بتروح على السوبر ماركت لما بدك تشتري كل انواع البينز ما في مثلا ايسي اوبن. اوكي، هيدا نحن بنعملها، هذه ستاندرد. الشغله الثانيه عملنا كله بورسلين ابيض جوا. بدنا شيء نظيف، ما بحب انا اعتزبون، فيري هاي كواليتي. بدنا هاي كواليتي، لان ما فيك يعني الزبون لازم تعطيه حقه وبحبوح. هلا طورنا صار عندنا فوق ال 20 خلطه تقريبا من كل تقريبا. عم نشوف نصهم هون، عم نصهم هون. لا بس هدول يعني نص اللي عندنا اكثر بكثير، عندنا اكثر بكثير كمان. بس هي الفول شغله كبيره كثير. الفول حقيقه مثل ما بتقول قصه كبيره وعمرها يعني حبه، يعني شتله الفول تنعد من اقدم شتلات بالعالم، وشتله قويه وعمرها فوق 8000 سنه. شغله قديمه كثير وإلها يعني حق. اقدم بين صار لها تقريبا 8000 سنه.
شو اهميتها اليوم؟ ليش اكتشفها الانسان؟ وكيف فينا نركز عليها؟ وكيف فينا خاصه يمكن باوضاع معينه الناس مش قادره بقى تاكل لحمه قد ما بتقدر؟ هل الفول بيقوم ب 80% of the need بروتين؟ ايه طبعا. خليني بس اقول لك كان شويه سم باك جراوند اكثر على الفول. لقوا الفول بالاهرامات تبع مصر، لان لما كانوا يتوفوا الملوك والكبار فيهم يدفنوهم ويدفنوا معهم شويه فول. هن الفينيقيه باعون اياهم والله. هيك بتقول just saying. so لقوهم حتى لما تعرف كانوا الاعتقاد تبعهم انه لما يعيشوا مره ثانيه يكون الفول جاهز معهم. اوكي، هذا واحده. وبعدين من شي 2000 سنه تقريبا بسيسيلي صار في مجاعه كثير قويه وما نزل المطر ابدا. اوكي، كانوا يصلوا كثير لسين جوزيف، وصلوا حتى نزل الشتاء. لما نزل الشتاء اول نبته طلعت ايش؟ الفول. لذلك هلا عندنا بشهر 3/19 سين جوزيف داي، الايطاليين بيروحوا بيصلوا بتشكروا ربهم، وبعدين بيجوا بياكلوا فول بعد الظهر وبالليل. بيعملوا اطباق فول بتجنن الايطاليين، لانه بيطبخوها بالسباكيتي، بيطبخوها بالنوكي، بيطبخوها بالبيتزا، بيطبخوها بكل شيء. قليل ما نسمع، صارت الواحد بيقول ايطاليان كوزين، قليل ما نسمع بالفول. بس بياكلوا ايش؟ فول اخضر. اوكي، نحن بناكل فول يابس، عندنا different way of doing it. وبعدين صارت عندهم من وقتها صار عندهم بليف انه هيدي نبته او حبه مش بتقول فيها بركه. اوكي، واذا واحد اعطاك حبه فول، وانا هلا اعطيك حبه فول وحطيتها بالجزان عندك، دائما حيكون معك مصاري. اوكي، لا وبعدين حاعطيك هذول كلهم. حاعطيك هالايام لبنان. حاعطيك هذول كلهم اذا هيدي دلت عندك بالبارت اوف ذا موني، دائما بيكون عندك بيت فول اوف فود برودكت. بيوتيفول. اوكي، الفول مهم جدا جدا يعني للحياه. اوكي، ما فيني اقول لك قديش الفول يعني غني بالفيتامينات. اوكي، يعني ما في فيتامين بي وبي 6 وكي والمينرالز الكبر والمغنيسيوم، كل هالاشياء فل بهالفول. هلا الشغله الحلوه انه في شيء بقلب الفول ماده مهمه جدا لينمى البيبي لما بيكون عم ينضج. اوكي، في ماده اسمها فولات FOLATE. اوكي، هاي الماده مهمه جدا مشان البرين يصير فل والعمود الفقري يتكون 100%. اوكي، لذلك وفي دراسات كتير عن الفول. اوكي، بكل جامعات العالم في دراسات كتير. هلا الخلاصه تبع الفول انه اذا بدك طفل سليم كول فول، بدك ذاكره قويه وما يطلع لك الزهايمر كول فول. حلو. بدك قلب قوي كول فول. بدك عضلات قويه كول فول. بدك ما يصير معك باركنسون كول فول. يعني ما في عندك اشياء، يعني في اشياء كثيره. هلا كمان عندها اشياء انه المود بيبسطك لما تاكل الفول. اولك بتشيك مضل عم تضحك هيك الهي بعتقد هي 100%. انا معك 100%. وبعدين اهم شيء حقيقه بيخلي الدم نورمال. نحن كنا من اول الجامعات اللي عملنا فول بعده نكهات. اوكي، وكل هالنكهات طلعناها على بعتناها على سبيس ستيشن. نو واي. ايه، كاليفورنيا جاردن طلع على القمر. طلع على القمر. او ماي جاد. بس بعد القمر على سبيس ستيشن. اوكي، كاليفورنيا جاردن اللي مخترع تبعه لبناني طلع على السبيس ستيشن. ايه، سو كل مره كان عندهم 10 سنين. فيري براود. لكل عندهم عملنا لهم علبه خاصه، هلا برجيك اياها بالاخر. وطلعنا هلا. ليش ترابلس الفول؟ انا بعتقد يعني عندنا من زمان الفول مهم لنا. فول وحمص وفته، هدول الاشياء الثلاثه، وفلافل. اوكي،
كتير مهمين، لانه صار من زمان يعني من مئات السنين بجوز اسم من الكالتشر تبعنا. وبنحب الفول، وخصوصا يعني دائما بناكل فول، يعني مش مثلا مثل بعض الايام انتم جماعه بيروت بتاكلوا بس نهار الاحد بالفاكيشن، نحن بناكل كل يوم الفول. بنحبه خيي، صحي وكويس ورخيص. لما كنت صغير وكنت انزل عند الوالد على سوق البزركان، والدنون كان مو بعيد عنا، لما ما كنت انزل يعني كان مثلا الوالده تبعتني، اذا كنت انا بالبيت تبعتني على السوق وانزل معي. هيدا بيحملوها دي شو بيسموها 4 لايرز سله في مش معموله من الومنيوم. اوكي. سطليه بيسموها سطليه بعتقد. اوكي. وما كنت يعني ما كنت حابب يعني انزل بالسوق هيك وما يسلك. لما يكون يبعثني الوالد انه روح جيب لي صحن فول كنت انبسط كثير. روح لعند دنون جيب له صحن فول ويجي ورخيص، يعني فيري نايس. لما بدات ما كنت اعرف اطبخ يعني بطاطا ابدا. لما جيت على امريكا بتعرف نحن كنا ما بنشتغل بالمطبخ يعني. بس تعلمنا شوي تعلمنا، يعني الحياه بتعلمك. لما بدانا لشركه كاليفورنيا جاردن من حوالي 40 سنه، ومن اوائل الايتم اللي عملناها هو الفول العادي بكاليفورنيا. بدانا اول شحنه بعثناها للسعوديه كونتينر، بعدين مشي الحال، بعدين صار 2 كونتينر، بعدين صار 5 كونتينر، بعدين صار 100 كونتينر، بعدين صار 200 كونتينر، بعدين وصلنا ل 1000 كونتينر. وصلنا ساعتها لمرحله انه لازم نعمل مصنع بالمنطقه. درسنا وين احسن محل نعمل فيه مصنع. طلع دبي احسن محلات نقدر نعمل فيه مصنع، لان عندهم الفاسيلتيز كلها موجوده، من ناحيه الشحن ومن ناحيه التسهيل المعاملات. من على هلا بقول لك يعني كيف معاملتنا كانت معهم. الحمد لله كانت very nice experience. صرنا 30 سنه نحن عندنا كوبريشن نحن وشركه الكويت فودز، وكلياتهم الحمد لله من فوق، من التشيرمان سيد محمد العبار لسيد فيصل لسيد كسري لسيد عمرو هلا هو السي او تبعنا تبع المجموعه. كلياتهم وجوهر كلياتهم بيشتغلوا يعني. وطبعا معنا شي حوالي 300 شخص بيشتغلوا من قلبهم كلهم. المعمل الاساسي اليوم، المعمل نمبر 1 معمل هو هون بدبي. هاو ديد يو ديفلوب؟ كيف طورتوا 20 اكثر من 20 علبه فول؟ انه ما بتخيل بحياتي انا كنت فكرت بهذا الموضوع. يعني انا بعرف باخذ فول وانا بالبيت شو موجود، بزيد بندوره بزيد. اكون صريح معك، انا لما كان عندنا موزع بالسعوديه، لما كنت روح على كل بلد قل له كيف تاكلوا فول، ياخذني على البيت بيقول لي خليني اورجيك. نجي على اللاب نعمل نفس الشيء. ما انا يعني روكت ساينس. سؤال مثل ما هو بالاخر. إيه؟ في ناس بتخاف من المعلبات، بيفكروا انه بروسيسد فود او معلبات شغله خطره ومنا منيحه. طمني. ليك حقيقه المعلبات اكثريتها ما فيها مواد حافظه. بيفكروا انه فيها مواد حافظه، ما فيها مواد حافظه. نحن بنحط مواد صغيره بسيطه جدا، اوكي، يعني 1 part of a million، اوكي، ما في اكثر، لانه في كتير ريستريكت عليها مشان اللون يكون دل حلو. بس غير هيك ما بنحط يعني مثل المربى بلبنان، مثل المربى يعني بتحط شويه ستريك اسيد، شويه ليمون، شغله يعني بتعبيه على السخن، بتعبيه على السخن وهذا اللي بيحفظه. ايه لا، واللي بيحفظه اكثر ما انت حتطبخ العلبه كمان ساعه تحت ضغط قوي. حتشوفوا بكره كيف يطبخ. كايند اوف باسترايزيشن. ايه باسترايزيشن، خلص حتقتل. وبرجع بحدد من الاول انه جوا مش حديد. يعني الفول ما بيدق الحديد، ما بيدق المتل. لا فساعات بتتسكر كلها سوا سيراميك من جوا، ساعات بتتسكر ما يعني ما في شيء خطر، ما في شيء عكس الناس بتفكر. بعدين لذة الفول انه لما بكون عم تزرع الفول بتكون منخلي الفول على النبته تبعه. يعني ما من نحصده، بيدل على النبته اخضر، بعدين بيوبس على النبته نفسها. لما بيصير يابس 100% ساعتها بنقطفه. يعني ما امناه ومثل مثلا البزله، اوكي، البزله بتقطفه وبعدين بتغسله وبتنظفه وبتغليه وبعدين بتحطه بالعلبه وبعدين
بيمشي الحال. ممكن تخسر شوي من الفيتامينز تبعه. الفول لا، الفول كل مثل الفيتامينز القمح ايه تتركه تينشف بعدين ينشف بتشيل. بعدين. يعني ما لعبنا بالفول ابدا، و100% دل كل النيوترينتس والفيتامينز دلوا فيه. حطينا فوق شويه مي او حطينا فوق تابلات يعني. فؤاد 50 سنة خبرة، اسمح لي، موجودين بكل هول، خبرة خبرة خبرة، ستوريز، بارميد ستوري اوف فافا بينز، يعني معقول شي نهار نشوفهم، نقريهم، نحضرهم؟ انا يعني بيكون حلمي انه نتعاون مع بعض ونعمل كتاب مع بعض على قصة الفول، وين بينزرع، وين كيف بيتاكل حول العالم، ومنورجي انه مثل ما قلت لك في عندنا 80 دولة حول العالم بيزرعوا الفول وبياكلوا الفول بجوز بشي 100 طريقة. ان شاء الله بدنا نألف كتاب مع بعض ويكون كتاب حلو وكويس والعالم تقدر تنبسط. مش بس حقيقة لأن أكل طيبة جدا، يعني ما في حدا أنا بطعميه فول لما بيقول لك واو this is very good. واحد من أحلامي أكيد سامعين عم بقول بعدة فيديوز إنه شي نهار رح بيع حمص على القمر، نهار اللي ما بقى رح تساعنا الدنيا ورح نطلع نحط كيوسكيت على القمر ونعيش فوق، بدي أطلع بيع حمص. هيدا الحمص لبناني وهيدا حلم كتير كبير. خبرني شوي كيف صارت على السبيس ستيشن. هيدي مرة كنا بمعرض واجى لعنا جماعة ناسا وقال فيك تعملوا لنا حمص بعلبة صغيرة. قلنا لهم اوف كورس فينا نعمل لكم حمص بعلبة صغيرة. عملنا لهم حمص ب 90 جرام. اوكي. وانا هلا كنت حاعطيك اياه بالاخر بس حاعطيك اياه هلا. اوكي. كل مكان عندهم طلعنا مثل ما قلت لك اعطيناهم 4 انواع من الحمص يطلعوها. عملنا سبايسي، عملنا بالبندوره، عملنا بالسلنترو، عملنا بالجارليك. اوكي. هيدي هدية لك. واو او ماي جاد، تعقد محطوطة لك انه نحن بنشكرك. نايس. من كل اللبنانيين حول العالم، كل العرب. واو امبرسيف. هيدي العلبة الوحيدة اللي برات امريكا. في كتير منها بالفوق. هاي بس هيدي العلبة الوحيدة اللي برات امريكا هي اللي معك انت. بيوتيفul. اوكي. واو اي لاف ات. ميرسي على وقتك، ميرسي على ثقتك، ميرسي على محبتك. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا الانترفيو، ان شاء الله تكونوا تعلمتوا شيء جديد اليوم.